ارتاحي. آدي أنت لازم تنزل لتحت بلا ما نشوف. جانفي خلص. وبعدين مع هالقصة حرقتي ايدك من شان هالمرة كمان. آدي لا عاد تحكي عنها لو سمحتي. انت عملتي كتير من شانها، لسه خايفة عليها وقلقانة على صحتها كمان، وهي شو عم تساوي؟ هي عم تتآمر ضدك. إذا قدرت تعمل كل هالشي معناها رح نخبرها الحقيقة. آدي بترجاك لا، أنت ما رح تقلها أي شي هلأ. هي عملت يلي عملته لأنه فقدت الثقة. هي لساتها مفكرة إنك أنت زوجها لهلأ، وأنا بعرف إنه كتير صعب على المرأة تشوف زوجها مع مرة تانية غيرها. طيب وأنت مو صعبة عليكي؟ بترجاكي جانفي، خلينا نروح ونخبرها الحقيقة وننهي هالقصة. آدي جانفي أنا تعبت من إني أعمل كل شي بس لحتى أرضيها. جانفي أنا بدي أعيش حياة منيحة وحلوة معك أنت، فهميني بقى. أنا ما بدي ضل عايش بخوف إنه رح تسبب أذى إلك أو لعائلتي أو حتى لبناتي. بس أنا مسؤوليتي إنه أحمي الكل، كل شي رح يكون منيح، أنت لا تقلق. أنا قلقان كتير جانفي، لأني عشت معها 8 سنين، وكل يوم مر بها8 سنين هدول كانت عم تبعدني عن عيلتي أكثر، لهيك رح أعمل كل اللي بقدر عليه لحتى بعدها عن هالبيت. إذا كانت قدرانة تخطط وتنفذ خططها معناها بتقدر تسمع. لا آدي بترجاك، شو عم تحكي؟ هي أصلاً فقدت الوعي مرتين، إذا ماتت أو صار لها شي بوقتها أنا ما رح أقدر سامح حالي بالمرة. أنت عم تعاقبي حالك هيك جانفي، ليش عم تعملي هيك؟ قولي لي. خلص المشكلة انحلت، ما ربطت لك الخيط إلك. بس إيدك احترقت. لما نيشا بتخليكي تتوجعي بعصب كتير، بحس حالي كأنه عم. كل شي رح يكون منيح، بترجاك. ايه معك حق، كل شي رح يكون منيح، وهذا الشي رح يصير بس لما أنا بقول الحقيقة. وإجا الوقت لحتى أحكي الحقيقة، وهلأ مفهوم؟ آدي، آدي بترجاك وقف. بدك تعرفي الحقيقة؟ رح خبرك الحقيقة اليوم. خلص جانفي، ما عاد فيني أتحمل لهون وبس. أنا رح أقول لك الحقيقة. الحقيقة هي إنك شخص بلا مبادئ. أنت بتعرفي شو اللي ساويتي؟ اسمعيني منيح وركزي باللي رح أقوله هلأ. أنا مرتك، مالي موظفة عندك، ما لها مسؤوليتي إنه دير بالي على عائلتك. أنا بكرههم كتير وما بقدر حتى إني أشوفهم. ما فيني أقعد مع هيك عالم حتى لو مناح، لأنه هالشي بيخنقني. مشان هيك بدي إياهم يطلعوا كلهم من هذا البيت. وبتعرفي بعد كل هذا الشيء أنت شو ساويتي؟ أنت تركتي أبي لحاله بالشارع. مسك. لا لا لا، بعد عني، اتركيني بحالي. وحتى انك خطفتي اهله لسمير كمان، وهددتيه انك رح تقتليهم. يلا انزلي لشوف، تعالي بسرعة، يلا انزلي، يلا انزلي، يلا انزلي، ساعدني، بعدوا عني. سحبتي مسدس علينا انا وجانفي وكنتي بدك تقتلينا.